وبلد الرجاله وبلد بجد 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 انا بحبها من قلبي قوي. وسعيد لاني اصلا سويسي وعشت في القاهره عمري كله، بس عندي حنين لبورسعيد، بلد جميله وهاديه واهلها ناس طيبين. سعيد ان انا فزتكم وسعيد ان انا فزت. الفنانين الجمال دول قامات كبيره وناس محترمه وجميله، وطبعا الفنانين اللي جايين بقى ان شاء الله من اهل بورسعيد يكونوا هم الافضل والاحسن ان شاء الله. احنا جايين بندعمهم وجايين نقول لهم ان يعني عايزين نبقى احسن ونتطور كل فتره عن التانيه. تسمعوا حاجه بقى يعني قديمه شويه، نقول يلا بينا. عايز اسمع السقف هنا بقى. Oh.
جديد ولا قديم؟ ست تريزا وعم بشاي. ست تريزا؟